السلام عليكم. Bon، الفيديو هادية حبيت نديرها باش نوريكم كاع كيفاش la méthode كيفاش نقيو catalyseur. كي نطيحو في catalyseur عادي يكون ماشي مكروماتي grave، رانا ما نقطعوه ما والو، نديرو له produit، خليوه الوقت اللي يلزم، ساعة، من داك ساعة الفوق نغسلوه يتنقى عادي. وكاين des catalyseurs لا لا، لازم تقطعوه باش يتنقى مليح، كيما هاد ال cas هدايا لازم سيينا معاه بلا ما نقطعوه ما كانش résultat، ما لا قطعناه وعاودنا سوديناه. وانا نسوديو تاني، كي نسوديو ماناش نسوديو بباكات تاع حديد، نسوديو بباكات spéciale ما ترشاش، تقدر تقول à vie. هذه هي. السلام عليكم. هذا catalyseur تاع Q5 لقيناه مكورماطي كاع، ما كاش ما يتوش. دوكا راح نفتحو على زوج ونطلو عليه. الصغير راهو نيطواي، هاوليك الصغير لا يفيض ما والو، بصح الكبير هاوليك الكبير تخليه un bon moment يبدا يتعمر. Voilà مكورماطي يتعمر حتى يفيض كاع، والصغير لا لا. هاوليك مور nettoyage ما يعمر ما والو، صح هكذاك ومازالو ناقص شوية. ما يعمرش كاع والو. صغير هذا. هكذا ويجوز ديالو. Voilà هكذا قبل ما نسوديوه. Voilà هكذا fini نخيط fini. باش نفهمو بك هادو les baguettes spéciales ما يتصدوش à vie، ماشي باكيطه تاع حديد نسوديو بها. وهذا هو الكراج تاعنا باش ما تغلطوش برك، خاطش كاين ناس تمشي باسمنا، الله يهدي ما خلق. هذا هو الكراج تاعنا في خريسيه. والناس اللي جات عندنا وراحت عند ال contrefaçon الله غالب كيما يقولوا تكليخه وخلاص. خاطش اليوم لقيت في publication تاعي commenta لي واحد من تحت قال لي جيت عندكم كسرتوا لي الطوموبيل ومن هنا، و finalement ما جاش عندي. كي هضرت معاه قال لي لا لا جيت عند واحد تما في خريسيه. يعني الناس باش ما تغلطش، باين ال numéro تاعي وباين هم محطوط، كاين la page تاعي اسم Mécanique DZ، باينه الحكايه. والسلام عليكم.